قلت له كنت صغير. قال لي شفت انا راه الدراهم والو والو والو. ما انا قلت انا، قالها لي في اول رمضان، قال لي انا ما نكسيكش. قلت انايا ما انا كيف ندير، رحت لخالي قال لي راك بشحال، قال لي 10,000 نهار، 300,000 طاح لي شهر ب 300,000. وين؟ في بني يعقوب حذاها من هنا، شايف شارفه دون شاف شو. وقلت له رحت لخالي تمام، طول رمضان ذاك طول عقب عليا طول صباح عشية للمغرب ما نخرجش الدار، 10,000 النهار. من بعد خدمت جبت كسوتي وزادني شخت انا شو من عدو كسيت روحي ما كسوه كاع، ما هيش كسوه كاع، مش كسوه. ومن بعد تميت العام الاخر وليت نخدم في البيض، وليت نجيب 25,000، وليت هاك نولي درك راني في قهوة، وليت نجيب راني في قهوة وراني نجيب فيه 150. الله يبارك. ومن ويك تخدم هاك؟ من كان عمري 7 سنين. الله يبارك. وحدك؟ وحدي والله. تاكل على روحك؟ اسيدي والله قلت لك وحدي. ودركا شحال عندك؟ عندي 13. وتقرا؟ نقرا، اي نقرا سجن متوسط. وكي تعود في العطلة تخدم كيما هاك؟ نخدم طول. ها العشوة ثاني نخدم في العشوة كعود اختبارات وحيا نخدم، نجيب مع العشوة حماية قهوة، في الليل نحفظ، نقعد مجوي ل 12 نرقد. ل 12 ترقد؟ من المغرب حتى ل 12 ونحفظ، غدوة صباح نروح نقرا، ونعقب اختباري نزيد العشوة نخدم، نجيب 20,000 نديها للدار، ولا مرات حتى 50,000 مرة. وشحال عندك خاوتك؟ عندي اختي، ما عنديش خويا، عندي اختي واختي. ودركيا نقول لك العيد دركيا كما عيد نكسي اختي. انت طفل؟ انا طفل، نكسي اختي، نكسي يما، نكسي اختي صغيرة. شخت تاعنا كان ما يخزر، كان ما يخزرنيش انا، كان يقول لي انت ما نخزركش، ولا دوك ما يخزرناش قاعدين ما يخزرناش. مالا دركا راك تاكل على روحك. تاكل على روحك. قال لك اخدم على روحك. ايه قال لي اخدم على روحك، ما دار ما نخزركش فيه. وكيما هاك خير ياك؟ لا كيما هاك جاينا، كيما نوريك علاه كيما هاك. اعتمدت على روحك. ايه اعتمدت على روحك، ربما كتكبر والله هي والله عاد كيما هاك انا كاع تاع دخان تاع هوايش تاع دون تاع نقلبها ساعة جابدة تاع دخان، يقول لي واحد نقول له ساعة جابدة تاع دخان، ساعة نعود كاع ومن بعد نعود خير من الضياع. عارف، ومن بعد اللي تشريها دخان 20,000 في الباك، طاحت لك 600,000 الشهر الهام. والله عام شحال طايح لك؟ 10 شهر طايح لك ب 6 ملايين، 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين تشريهم، 6 ملايين عام عامين، عام عامين، عامين تعشي بكراستك. الله يبارك. المهم راك تاكل على ربي. ايه تاكل. هيا نستع ربي. هيا وش تقول للشبيبه؟ واش تقول للشبيبه اللي كيما انت؟ ايوا شبيبة. ها؟ ايه قول لهم هنا، قول لهم. اهدر لهم، اهدر لهم. الشبيبة اللي كيما انت واش تقول لهم؟ وجه لهم رسالة صحيح. اخدموا على رواحكم وراكم 13 كبار ياسر، كبار ياسر 13، ومش صغيرين. 13 هم يا حسرة، 13 هذوك راني يا حسرة راني نصرف ضرب، حتى مش نصرف، مش حتى نكسي روحي، نصرف نشري الماء، نشري بوي كيما تعود عندهم نروح نسلم ها صحيح. هيا سلام.